عليكم اختي الطلبة. اليوم غنديرو واحد الامتحان في الميكانيك دي بوا ماتريال. تقريبا هذا الامتحان مهم بزاف. نبداو على بركة الله. بروبلème soit ou x0 y0 un plan vertical d'un référentiel galilien R0 ou x0 y0 z0 de base I JK, orthonomie et directe. Un poids matériel M de masse M se déplace sans frottement sur une tige T qui constamment en contact par son extrémité OA avec l'axe OX0. Le poids OA se déplace sur l'axe OX0. Voilà. Sa position est déterminée par le vecteur OA كتساوي لنا x0 دو t suivant I. مزيان ندور الشكل. دونك نشرحو هادشي اللي قرينا. قال لنا ان عندنا واحد البلان او x0 y0 من واحد الريفيرونسيال r0 ها هو غاليليا. نديرو لاباج ديالو اي جي كا. فوالا. وعندنا واحد البوا ام سو ديبلاس. واحد البوا ام سو ديبلاس سون فروتمون ان تاج تي. فين هو التاج تي؟ ها هو. دونك هاد البوا كتحرك لينا في هاد التاج تي. دونك كتمشي لينا هوك. فوالا. دونك وعندنا واحد البوا او ا تا هي ها هي كتحرك لينا في هاد لاكس او اكس زيرو. كتحرك لينا بحال ما هكا. او ا كتساوي لينا هي اكس زيرو دو تي سويفون اي. مزيان. دونك كنظن واضح. سوا ار ا او ا اكس ا يكراك ا زد ا كتساوي لينا زد زيرو دو باز او ار او تيتا كا orthonomie directe un repère relatif lié à la thèse T. يعني واحد الغوبير relatif lié مع هاد التاج T. مزيان. l'axe OA-XA est confondu avec la thèse T. هاد l'axe OA-XA confondu مع التاج T. ما كتلاحظي كونفوندي مع التاج T. مزيان. il fait un angle oméga de t avec l'axe OX0. la thèse T tourne autour de l'axe OZ0 avec une vitesse angulaire oméga constante. La position du poids matériel M sur la thèse T est déterminée par le vecteur OA M كتساوي لينا ROR. le poids M est soumis aux forces suivantes. le poids P كتساوي لينا هي عطاو لينا هي موان ام جي سويفون جي. لا رياكسيون دو لا تاج ار عطاونا رياكسيون لا تاج ار. دونك قالوا لينا tous les résultats doivent être exprimés dans la page OR او تيتا ك. جميع النتائج اللي غنحصلوا عليها في الأسئلة خاصنا نلقاوها بدلالة او ار او تيتا ك. دونك غنحطو هاد الغوبير قدامنا. فوالا. ونحطو المعطيات. عطاونا او ا كتساوي لينا اكس دو تي سويفون اي. وعطاونا او ا ام كتساوي لينا ار او ار
وعطاونا اغ زيرو لاباز ديالو اي جي كا اغ زيرو اي غاليليا، واحد الغبار غاليليا. وعطاونا اغ ا و اغ او تيتا كا لاباز ديالو نو غاليليا. علاش نو غاليليا؟ حنا غنجاوبو على نو غاليليا. دونك نكملو التمرين في الفيديو الاخر ان شاء الله.